صباح الخير طلاب، كيفكم؟ بدنا نشتغل أنا وياكم اليوم على الوحدة الأولى بالهندسي النسبة المثلثية للزاوية حادة، وراح نشتغل أنا وياكم على الدرس الأول بعض خواص التناسب كيف نستخدمها بالتمارين اللي احنا اليوم راح نطرحها أنا وياكم مع بعض. طبعا هاي الفيديوهات هي داعمة لبعد شرحنا أنا وياكم بأثناء الحصة ونتعاون مع بعض. قلنا إذا كان عندك أرقام وهي هلا أخذنا نحن برموز غير معدومة أي منها لم يكن صفر، فعنا على ب اللي هي كسر وتدعى نسبة، س على د وهي كسر وتدعى نسبة. إن كان هناك مساواة بينهما فتدعى هذه الحالة بالتناسب. إذا هما متناسبين، فعنا ود هما طرفين وس وب هما الوسطين. عم بخبرني إذا أنا أخذت هاي التناسب وعملت عليه عدة حالات ماذا يحدث. ما يخبرني أول مرة إذا أنا وإنتو قلبنا النسبتين فعلى ماذا نحصل؟ قال نحصل على تناسب جديد. قال ممكن تطرحي علينا مثال بالكتاب، عطينا مثال 3/4 يساوي 15/20. قال خلينا نبدل بين البسط والمقام، فنحن أثناء التبديل حصلنا أيضا على كسرين، أيضا على نسبتين بينهما حالة مساواة. إذن قلبنا النسبتين، لم يتغير فكرة التناسب. طيب تقترحوا علينا شو رأيك نبادل الطرفين؟ قصدهم نبادل الطرفين يعني ود. إذن إحنا حكينا ود هما الطرفين. طيب إحنا بادلناهم، فأخذنا مثال 3/4 9/12، الطرفين بادلناهم. قال ماذا يحدث؟ منلاحظ أثناء التبديل لم يتغير فكرة التناسب. قال طيب ممكن هلا نبدل الوسطين نحن بنعرفهم هنن كأمثلة س وب. بدلنا، عطينا مثال جديد 5/3 بيساوي 50/3، فبدلنا 50 و3، أي بادلنا الوسطين. نلاحظ هنا أننا حصلنا أيضا على تناسب جديد. إذن نسبة بينهما يساوي، إذن لم يتغير هذه الفكرة التناسب. هلأ أنا وياكم نكون هيك عالجنا 3 خواص للتناسب، رح ناخد إسا أفكار جديدة. طبعا خواص التناسب يمكن تنطرح علينا أول 3 باختر إجابة صح وخطأ. حتى الرموز بدكم تنتبهوا إنه الرموز إذا بدلناهم نحصل على تناسب جديد. إذا بدلنا قلبنا أو بدلنا الطرفين أو بدلنا الوسطين. رح ناخد الخاصة الخامسة. عم بخبرني إذا أنت ثبتت المقام ولكن طرحناه من البسط المرافق له ماذا يحدث؟ أيضا نحصل على تناسب جديد. ما المقصود بتناسب جديد؟ أي كسر وكسر بينهما حالة مساواة، إذن حالة تناسب. ب هو المقام طرحناه من البسط، د هو المقام طرحناه من البسط، فهنا حصلنا على تناسب جديد. هون بدنا ننتبه لآخر خاصتين مشابهات للرقم 4 و5. عم بخبرني إذا أنت تعاملت مع تثبيت البسط وإضافته إلى المقام أو تثبيت البسط وطرحه من المقام المرافق له، في كلا الحالتين نحصل على تناسب جديد. الأفكار الموجودة بالدرس الأول هي عبارة عن تناسبين نحن رح نشتغلهم مع بعض. بخواص التناسب أخذنا 6 خاصيات، أي إذا قلبنا النسبتين، بدلنا الطرفين، بدلنا الوسطين، ثبتنا المقام وأضفناه إلى البسط، أو ثبتنا البسط وأضفناه إلى المقام، ثبتنا المقام وطرحناه من البسط، أو ثبتنا البسط وطرحناه من المقام. بكلا الحالات نحصل على تناسب جديد. هلأ أنا وياكم رح ننتقل لفقرة استخدام هذه الخواص في التمارين، واللي هي بتجي بالامتحان على شكل اختر إجابة صح وخطأ أو أحد طلبات تمارين 60 علامة.